عسلامة tout le monde، مرحبا بكم في ma chaîne. Je suis nouvelle واني جديدة في هاد القناة، وان شاء الله تعجبكم القناة تاعي. حندير فيها tout ce qui est beauté وخياطة و les recettes pour le visage، pour les cheveux و tous les produits que je vais essayer، algérien ولا français ولا. Je suis nouvelle في la chaîne. مرحبا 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 بكم. J'aimerais bien que vous vous abonnez عندي و vous faites la cloche، وان شاء الله يعجبكم ونكون على القمه. راني في البحر، راني نجوز لكم mes vacances في البحر في تيبازا، في بلاصة اسمها كاروبيي. و شو نقول لكم، ان شاء الله نكون على القمه وتعجبكم la chaîne تاعي. وراني nouvelle، ما نعرفش، تما ماذا بيا نتوما توروا لي في les commentaires وتحكوا لي وتفهموني est-ce que c'est beau، est-ce que c'est pas bien. و la chaîne هذه فيها pratiquement tout، كاع الوجه، الشعر، تطويل الشعر، ترطيب الشعر، صبيغه تاع الشعر، كلشي كلشي. Les produits que j'ai essayés في les shampoings، في les après-shampoings، في les masques. ان شاء الله نكون على القمه ونعجبكم. ان شاء الله، ان شاء الله ça va vous plaire، ان شاء الله ça va vous plaire. ومرحبا بكم، وماذا بيا تشتركوا في القناة تاعي وديروا الجرس باش يوصلكم كاع جديد. ومرحبا مرحبا مرحبا بكم. Ça va vraiment me faire plaisir. وهذه راهي كاع قناتكم كاع كاع. و merci et au revoir وشكرا. ما تنساوش تشتركوا عندي. صحيح.